مرحبا بكم الاخوان، السلام عليكم ومرحبا بكم. الناس اللي ما مشاركينش ما تنساوش ديروا الاشتراك وتبارطاجيو لينا هذا المباشر. هذا المباشر ان شاء الله غيكون فيه النقاش مباشر، غيكون عاجل وغيكون فيه معلومة جميلة على التعديلات اللي غيدخلوا من دابا من 18 يوم. اليوم واحد في شهر، باقي 18 يوم الاخوان ويدخلوا التعديلات، يعني 19 18 يوم. مرحبا بكم الاخوان، بارطاجيو لينا هذا المباشر. عندي لكم بعض النصائح وبعض المعلومات اللي ما ذكرهمش بزاف ديال الاخوان، اليوم غادي نذكرهم ان شاء الله في هذا المباشر الصغير والمتواضع. اول حاجة اللي ما مشتركش يدير اشتراك الاخوان، واي واحد متفاعل معنا غادي يطلع في ال live، اي واحد كيتكي في pantalla ومشترك في القناة غادي يطلع في ال live. مرحبا بكم الاخوان، اي واحد دخل جديد الاخوان يتكي في ال pantalla، واللي ما مشتركش يشارك الاخوان، ومرحبا بكم. المعلومة اللي غنهضروا فيها دابا في هذا المباشر هذا، او الموضوع اللي غنهضروا عليه، الموضوع اللي عنده علاقة بالتعديلات الجديدة.